خير عليكم، كل سنة وانتم طيبين. والنهاردة أول تلات في رمضان، والساعة كام دلوقتي؟ 7. والله اللي يديني خد هلام عليها، ما نمتش غير ساعتين بس صاحي، عشان خاطر زي ما انتوا عارفين في اوردرات لازم اعملها للناس مطلوبة مني، فجاي عشان اعملها. بس برضه هصور اول حاجة عند ام عبد الله، عشان النهاردة جايبة جبرات حلوة قوي وجايبة ساري، هنشوفه دلوقتي النهاردة عندها الاشكال ايه. انا بالكاميرا عشان اقول لكم احنا فين بالظبط. وسكان على صباح الخير يا حبيبتي، وانت طيبه يا قلبي. وسكان على العنوان، هسيب لكم في صندوق الوصف الفيديو اللي باين لكم العنوان لغايه هنا بالظبط. بصوا بقى الجبرات اهي، انا جايه بدري عشان خاطر الجبرات دي، شايفين اهو ده ما شاء الله اتحجز. بص الجمال ده لونه ابيض، ده بقى نحطه بدل الساري اهو. عندها النهارده اشكال كتيره جدا، ده حاجة في منتهى الروعة. والله انت بتقول يا خالد نظرنا ضعف فعلا، انا مش شايفة قدامي اصلا. بصوا ده جبير برضو اهو بدل الساري، ده برضو مطلوب، في ناس هتفرغه. ده شكله تحفة قوي ولونه ذهبي جميل. بصوا يا بنات الوانه اهي اللي جايبني انا كده، بوريكم الظهر. استنى لما اجيلكوا بقى على الوش اهو. بصوا الغرزة بتاعت الخيط تقلي ايه؟ المتر عندها بكام يا عبد الله؟ بتقولي المتر ب40، وبرده ده ب40. انا هاخدها اعملها مقارنه. ده اهلا بكام؟ ما هو زين اهو عنده. ده ب30. ده ب30 عشان والله ده ب30 حلو قوي، عريض خالص اهو. طوله 55 سم. ده طوله قد ايه؟ ده طوله يعمل 45. حلو قوي الغرزه دي، لون البامبا الحلاوه، جايبه اشكال حلوه قوي. ده كده 40 اللي فيه طول، وده برده 40 يا عبد الله. عبد الله ده 40، ده 50، كله 50 ما عدا ده. السواريه كله 50، اللي جاي ده 40، يعني السواريهات دي اللي 50. السواريه ده تحفه قوي، استنوا كده اوريك السواريه. الله، اوف ده الكشمير ده، انا واخده منه لون بتنجاني. بصوا تحفه الاشكال النهارده في منتهى الجمال. بصوا القمر ده احمر، بس ده الكنار بتاعه صغير، شايفين الكنار بتاعه صغير ازاي؟ ده ايه ده بقى؟ ده سواري؟ لا ده مش سواري، ده زي اللي انا بوريه لكم، بس مش عارفه ليه طالع منه زي شعري كده. ده سواري المتر ب50، ده كده سواري المتر ب50. الله، بصوا ده، بصوا الغرزة المتر النهاردة ب50. لا ما عبد الله جايبالنا حلويات قبل العيد، حلويات. اعذروني مش قادرة اتكلم، عايزة انام. والله حرام باللي انا بعمله في نفسي ده. بصوا ده زي اللي انا وريته لكم، بس شايفه ابو عبد الله مديله ظهره ليه؟ ده وشه في ترتر. ما شاء الله جايبه اشكال والوان المره دي تحفه. احنا صورنا لغايه هنا. الله، بصوا السواري ده اللي عندها مناسبه بقى، كلها متصل اهي، كلها متصل. بصوا دي ايه؟ دي زي اللي احنا قلنا عليها ب40. عبد الله دي ب40 برضو؟ عبد الله دي ب40؟ 50؟ عارفين انا بسأل ليه؟ عشان من الاول هنا كده وانت طالعه يجي متر تطريز. بصوا اهو وانت طالعه، بصوا لغايه فين؟ لغايه الاخر، عشان كده بتأكد. بصوا الغرزه في الاحمر، بصوا الغرزه في الاحمر. الساعه 7 الصبح، والله الساعه دلوقتي 7، يعني انا بكلمكم وانا تقريبا كده لسه ما صحيتش. بصوا الغرزه ده كده 40، تمام. تعالوا نروح نشوف المتصل ده ايه. على فكره الجبرات النهارده ملهاش حل، ويا بخت اللي يجي ياخد من عندها حبه شغل حلوين. اتفقنا للمتصل ب50، كل المتصل ب50. بصوا ده ينفع ايه؟ ينفع مفرز سفره، يبقى تحفه برضو ب50. نيجي بقى عند الجبرات اللي هي عماله تقيسها للناس وبتقول لنا ب30، يا جمالها يا لهوي. انا
هتخلص فلوسنا ام عبد الله النهارده. بصوا في لولي كبس ولونه ابيض اهو، وده الطول بتاعه. دي جميله قوي، شكلها تحفه. الناس اللي شغاله ملايات بقى، بس هيبقى سعر الملايه مرتفع جدا بسبب الجبرات دي. انا هصور اللي انت بتعمليه ده، انت بتجنني وش ولا ظهره ده؟ اديني كده عيني في جنبك كتير والله. ماشي هصور والله اللي جنبي، بس هصور اللي انت بتطلعيه يعني. ما شاء الله ربنا يبارك لها فيه يا رب. في ناس صاحيه بدري زيي اهو، مش انا لوحدي اللي صاحيه بدري اهو، بتمطروا للزبون. ربنا يبارك لها فيه يا رب. بصوا في اخضر، الاخضر ده اللي مش لاقيه له لون احطه عليه، حتى الجنزاري فاتح عليه قوي. كل ده كده من ابو 30 جنيه اللي مقصوص ده، كده 30 كله؟ لا في 25 يعني، ابو 25 ده اقل شويه. ده ابو 30؟ عندك قصصك بالمتر. بصوا منين لفين؟ 55 سنتي بالظبط اهي. مسابقات الشكل ده عباره عن ايه؟ عن يعني زي ما تقولي كده كب من فوق كده بيتلبس على فستان، مش جيبه، دي تتلبس من فوق كده اهي، قصيره من قدام وطويله من ورا، شكلها تحفه قوي. عايزه بنوته صغيره. بصوا يا بنات الغرزه كده واضحه قوي في الاخضر، الغرزه بتاعتها تقيله ومحمله وكمان كثيفه. بصوا الظهر ده بتاعها، ده الوش لونه اخضر، وبقيه التول سكري. ممكن تاخديه بقى تحطيه على الملايات او تفرغي. انا مكسله اطلع من الكيس، انا والله مكسله اطلع من الكيس. هتمسكي ايه يا ست؟ عادي. اللون ده حلو قوي برده، لون فستقي، بس الكنار بتاعه صغير. الكنار صغير ده يبقى بكام يعني؟ زيه زي الكبير ب40. تحفه تحفه تحفه، الخامه بتاعته تحفه يعني، الطقم الله يسامحك روحي، الطقم يعني يعدي بجد. بصوا الغرزه بتاعته عامله ازاي، وده اللي حجمه بتاعه قصير كده من هنا قصير. يلو على جمال اللي معايا دي بقى. بصوا انا اللي جميله ده، انا بنام على نفسي الله يسامحك. انا ده ربنا الله يكون في عونك والله، وانا بصح اقول زمانها بتحضر نفسها وهتنزل. ربنا يديك الصحة والعافية. ده الشكل بتاعه كده من فوق، أنا عايزة أجيب لكم كده من تحت صور. مني لابسة ألوان مش باين أهو، بينزل إيه زي عنقود عنب كده نازل منه أو فرع. ده حلو أوي أوي، يمشي كده من فوق من عند الملاية. بصوا يا بنات ده متصل برضه بس لونه أحمر، ده اللي المتر بتاعه 50 جنيه، ده سواريه. بصوا في حتى إيه ترتر أهو كله، بس احنا مننا لسه نايمين فمش مركزين. بصوا لذيذه قوي دي، بس دي بقى تتحط على ايه؟ هتأيدنا تتحط على بطيخي. بصوا الكنار بتاعها صغير قوي، تتحط على بطيخي تبقى تحفه. الكنار بتاعها صغير. بصوا الجبير ده في الاصل سواري، تحس ان هو عامل زي السفنج. انا بدور على الجبير ده اللي هو نص وابيض، يا ريت الاقيه. هي قالت الاسعار ما بين 40 و30 و25 تقريبا، عشان هي بتقولي كده دلوقتي، وهي والله معاها ناس مش عايزه ابين حد يعني، مش انا لوحدي اللي صاحيه بدري، الناس جايه تشيل شغلها اللهم بارك، شايلين بكميات. فيعني ايه اللي عاوز يشتغل يا جماعه يصحى بدري، فاعذروني بقى لان انا كده قربت افصل. ايه برضو الشكل ده حلو قوي، الحاجات دي اصلا في الاصل سواري تمام يعني. ممكن احنا بقى بنشغلها في الملايات، وفي ناس بتاخدها للفساتين على حسب كل واحده شغاله ازاي. اهي بصوا الجمال وجمال الغرزه. ايوه الفندق ده الابيض، بس مش ده اللي انا قصده. اللي انا قصده اللي قلت لكم عامل زي السفنج ده. بصوا ده شكل تاني غير اللي انا كنت ماسكه، انا كنت ماسكه شكل تاني خالص لون ابيض. اه جنبي اهو مين اللي بيسال عليا؟ مين؟ بصوا يا بنات الشكل ده حلو قوي برضو، مختلف شويه. الابيض عندها كل شكل مختلف عن التاني، ده اعرض منهم. انا مش عارفه افرد لكم، وام عبد الله مش فاضيالي، فعايزه انجز عشان اروح انام بصراحه يعني. بس بجد يا رب يكون واضح. بصوا عرضه بقى لغايه فين،
انا كمان لسه مش فرديه. بصوا لحد هنا، مش عايزه تتفرجي ليه؟ اهو بصوا بقى الظهر لولي كبسه اهو. بصوا لقيت ايه، لقيت طب متفصل اهو جاهز، حتى بالبابتشينه بتاعت البرا بتاعته ده كده من جوه. بصوا من بره ناقص بس الجزء السفلي من تحت، تعمليه ساتان او تعمليه تول جميل قوي. لو في حته قماشه منه اهي، يعني ده كده بالكم اهو، يتقفل من ورا ويتحط الجزء من زي الساتان زي ما قلت لكم. بصوا دي الحته الفاضله، دي حته صغيره. بصوا انا قاعده وتحت رجليا منهم، تصدقوا في طبات كتيره قوي وقصات غريبه اهي ما شاء الله. بكام الطب ده يا عبد الله؟ ب 20 جنيه؟ ب 20 جنيه التوبات دي. بصوا ليكم مختلف الصدر شكل، كل ده كده ايه حتت تتعمل بقى زي ما انتوا عاوزين. في حاجات كتيره قوي. بصوا ده اللي انا لسه موريه لكم، اقول لكم بتاع طفله تلبسه زي مش عارفه الجزء اللي فوق بتقولوا عليه ايه، طب ولا ايه؟ بصوا بتلبس كده فوق الفستان، شكله جميل قوي، متدور اهو. وادي الرقبه اللي بيتحط منها الرقبه، وده ينزل كده من الكتاف وايديها باينه. ده بتاع اطفال زي ما قلت لكم، كان في منه اللون السيمون، وادي في منه اهو اللون الفستقي. نيجي بقى لبقيه الجوبرات. الجوبرات عندها الوان كتيره قوي اهو. انا قاعده جنبيهم في الكشمير من الشكل اللي انا عاوزاه، اللي هو عامل زي السفنج. كل دي الجوبرات ما شاء الله. الابيض ده جميل، بس انا مش عايزه اكتر ابيض بصراحه، انا مش عايزه اكتر ابيض، يعني انا عايزه حاجات تمشي على الميلاد تبقى حلوه. بصوا جميل قوي، بس لونه فاتح قوي. في نبيتي، بصوا النبيتي ده روعه روعه. النبيتي ده انت هتقعدي؟ لا مش هقعد، انا بتطلع لي ايه؟ زي كاني بجيب لك حاجه احط فيها حاجتي. ماشي هات حاجه احط فيها حاجتي. النبيتي ده جميل قوي يا بنات، برده نفس الحوار. لو نزلتيه كده اهو وينزل كده من على المرايه بقى شكله تحفه خالص اهو، جميل جدا جدا جدا. النبيتي ده ايه، مفيش حته عندك تعمل 12 متر؟ واحد ممكن ياخدها للجاكار 12 متر. اوف دي الكشمير بتاعها جميل قوي. او طلعي لي بقى اللي انا كنت قايله لك عليهم، اللي هو بصوا الظهر بتاعها. انا بقول بص اقول له بص الظهر بتاعها، بتقول والله ظهر وجعني قوي. انا بقول ظهر القماشه، ظهر القماشه. بصوا شكل الكشمير جميل برضو قوي. لا انا ما ده لونه اخضر. ام عبد الله فجت لنا بقى، طلع لنا بقى برضو 40 والكرار بتاعه صغير كده. ده 50؟ ده 50 ليه بقى؟ الله ده كله محطوط في اكياس، يعني الحته على بعضيها. الكنار بتاعه عالي، الكنار بتاعه عالي. بصوا اللي احنا قلنا الكنار بتاعه عالي، بتقول ب 50 اهو. الحاجات دي بتعمل ميلات والله العظيم ثلاثه، ارخص من السالي دلوقتي، ارخص من السالي. بصوا الجمال، بصوا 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 جمال، بصوا الغرزه، بصوا جمال الغرزه. الله ده في فستقي اهو، مش عارفه ليه انا عاجبني الابيض سبحان الله. ده ابو 50، ده ابو 50 صح؟ ده ابو 50 يا عبد الله، الشغل بتاعه عالي يا جماعه ب 50. لا طلعيه عشان شكله يبان، ده لونه فستقي بس شكله غريب قوي. الله ده عالي. لا ما تفكوش بقى عشان بهدلش الدنيا اللي عايزاها تاخدها على بعضيها. ده بصوا التطبيع بتاعته، ده الحته الفستقي اللي فوق طول، وده بصوا الجمال. يعني مش عارفه اقول لك ايه. بصوا التطريز بتاعه منين لحد فين، ده بتاع متر، ده كده المتر بتاعه 50 جنيه. بصوا الجمال، لو حطيتوه على الاوكسي احطوه على الفستقي هيبقى جميل قوي.
ده كناره صغير شوية. أيوة هو ده اللي أنا جاية له يا ستي، ده اللي يتعمل مفارش بقى. أيوة أنا عايزة السكري، عايزة السكري ده. مش عارفة بصراحة، أنا مش عارفة بصراحة يعني. أنتوا لو دخلت إيدي فيه بمبة، مش عارفة ليه الأبيض برضه سبحان الله. الابيض انا معجبه بيه، انا واخده منهم بس هي الابيض معجبه انا بيه. لا دي احنا قايل عليهم الاثنين دول 50 عشان دي اكبر من الثانيه. بالله عليكم بصوا الجمال اهو. لا انا ما قلتش 30. ده شغله، ممكن تعملي ده كده حته واحده وممكن تعملي ده حته واحده. تفرغي انت بقى بايدك. يا نهار ابيض، ايه يا بنتي طول يعني الناس تاخدها صوريها احسن. بصوا طول، ده طوب كده على بعضه بيبقى في الكيس بتاعه، تطلعوا منه مفرش سفرة، لا تطلعي منه مفارش للتسريح، ده بيبقى شكله. بس اللي عاوز يقطع منه يقطع اهو زي ما انتم شايفين. لم يا ماما يعمل مفرش سفرة ويتقطع منه ويتعمل منه مفارش ايه للترابيزة للنيش. بصوا كله بيبقى متفرخ كده، انا حتى واخده منه اهو.